باسم الآب والابن والروح القدس إله واحد آمين. من الجيد والمفيد نعرف أنه عيد الميلاد وعيد الفصح هما قطبان تتمحور حولهم كل السنة الليتورجية. عيد الميلاد يعتبر هو قمة الأعياد الثابتة، وبحسب القديس يوحنا الذهبي الفم عيد الميلاد هو كل الأعياد، لأنه لو لم يولد المسيح لما كان اعتمد، لما كان علم، لما كان اشترح العجائب، لما كان تألم وقام. من شان هيك عيد الميلاد هو بداية أعياد كل المحطات الخلاصية اللي تم تعييد عيد الميلاد لأول مرة بأواسط القرن الثاني الميلادي، وكان مع عيد الغطاس على التقويم القديم للانقلاب الشتوي أي ب6 كانون الثاني. حتى القرن الرابع الميلادي كان يتم التعييد في الشرق لعيد الميلاد ولعيد الغطاس مع بعضهم البعض تحت اسم عيد الظهور الإلهي. إذا بدنا نشوف الأناجيل المقدسة ما بنقدر نعرف من الأناجيل تاريخ ميلاد المسيح، لكن من القرائن الموجودة بالكتاب المقدس مثل الاكتتاب، السفر اللي صار إلى مصر، المكوث في الإسطبل، الرعاة الذين يسهرون في الليل، بدل كأنه الميلاد لم يحصل في أشهر الشتاء. من جهة أخرى فينا نقول أنه دخل عيد ميلاد لأول مرة حوالي العام 335 إلى روما، وكان بالانفصال عن عيد الغطاس 6 كانون الثاني. اليوم مثل ما بتعرفوا عيد ميلاد هو 25 كانون الأول لأسباب خاصة، وليس لأنه تم حساب في أي يوم ولد المسيح. هلا 25 كانون الأول بحسب التقويم الحديث الانقلاب الشتوي بهداك الوقت آنذاك كان يعيد فيه الوثنيين ولادة الشمس اللي يعتبروها الشمس التي لا تنهزم، وكان يعتبروا أنه بيصير بهذا الوقت زيادة النهار كانتصار للنور على الظلام. من هون وضعت الكنيسة ب 25 كانون الأول تكون ولادة المسيح باعتباره النور الحقيقي وشمس البر أشرق من البتول وأنار الجالسين في ضلال وظلال الموت. انتشر عيد الميلاد في سنوات قليلة وانتقل ومن روما انتشر بكل الغرب، وبحوالي عام 376 ميلادية منلاقي بكل كنائس الشرق. من جهة تانية منشوف أنه تم الحبل بيوحنا المعمدان 6 أشهر قبل بشارة السيدة العذراء. طبعا نحن بنحط الأساس أنه الميلاد 25 كانون الأول، فهيك بتصير البشارة تاريخها 25 آذار أي مثل ما قلنا قبل 9 أشهر، والحبل بيوحنا المعمدان بصير في 23 أيلول. من جهة تانية منشوف أنه والد يوحنا المعمدان زكريا رئيس الكهنة لما دخل إلى قدس الأقداس وصارت الرؤيا وكلمه الملاك، والدخول من قبل رئيس الكهنة إلى قدس الأقداس كان يتم مرة واحدة في السنة في عيد التكفير، ويفترض أن يكون موعد العيد قبل 23 أيلول. هيك بهالطريقة نقدر نوصل للتواريخ نفسها. 23 أيلول حبل بالمعمدان، وبشارة العذراء مريم مثل ما بيذكرها بإنجيل لوقا بالشهر السادس، 24 حزيران مولد يوحنا المعمدان، وبعد 6 أشهر بيجينا ميلاد المسيح ب 25 كانون الأول. التهيئة لعيد الميلاد قبل عيد الميلاد تم التهيئة له بالأحد السابق له كتهيئة، وأطلق عليه بداية أحد الآباء القديسين. وما كان المقصود بكلمة الآباء القديسين هن آباء الكنيسة، بل كان المقصود هن أسلاف المسيح بالجسد وعلى رأسهم إبراهيم. فيما بعد موضوع الأحد كتهيئة لعيد الميلاد اتسع إذا بدكم موضوعه، وصار في عنا أحدين يسبقان الميلاد بتم فيهم التهيئة. الأحد مباشرة قبل عيد الميلاد اللي اسمه أحد قبل ميلاد المسيح، والثاني اللي كان اسمه بداية أحد الآباء القديسين. ومن أجل تجنب الخلط لما بنقول أحد الآباء القديسين مع الأعياد الآباء المجامع المسكونية تم تسميته أحد الأجداد. فهيك بيكون عنا الأحد مباشرة قبل عيد الميلاد هو الأحد قبل ميلاد المسيح، والأحد اللي قبله هو بسموه أحد الأجداد. ومن جهة أخرى إذا بتلاحظوا بشهر كانون الأول من بدايته في كتير أعياد الأنبياء، وتم إغناء الشهر بهالأعياد هي. شو ممكن نقول عن عيد الميلاد؟ منقول شغلة كتير مهمة. بالميلاد أتى يسوع إلينا، بس لحتى يصير ميلاد هو عيد الميلاد ونشعر ببركة الميلاد وببركة العيد ونلمسها بحياتنا، علينا أن نأتي نحن إلى يسوع. يعني ما بكفي يسوع يجي لعنا، نحن كمان لازم نروح لعنده. من شان هيك إذا بدنا نطبق عمليا هذا الحديث بدنا نحتفل بعيد الميلاد على طريقة يسوع، على طريقة صاحب العيد.
مع طريقتنا، نحبه ليسوع بطريقته، ما نحبه ليسوع بطريقتنا نحن. لما منحبه بطريقته ومنحتفل بعيده بطريقته بيصير الميلاد ميلاد ومنعيش بركة الميلاد. والله يقويكم وينعاد عليكم جميعا.